السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حرمة في أجي نتعلموا الفرنسي. اليوم غادي نقراو لا فراز انتيغوغاتيف. نبدأ على بركة الله. قلنا قبل بلي كاين 4 تيب دو فراز. قرينا لا فراز ديكلاراتيف، دابا غادي نقراو لا فراز انتيغوغاتيف. شنو هي لا فراز انتيغوغاتيف؟ Elle sert à poser une question، يعني كتستعمل باش نطرحو سؤال. À l'écrit, il commence par une majuscule et se termine par un point d'interrogation. Il y a plusieurs constructions possibles، يعني نقدروا نكتبوا لا phrase interrogative على بزاف ديال الاشكال اللي غادي نقراوهم بالترتيب. ونبداو باللونغاج سوتونو او ستركتور ديالو. اللونغاج سوتونو هو اللغة المعتمدة من طرف الفرنسيين، يعني النيفو الطالع ديال الفرنسي. كي كنديرو نطرحو سؤال باللونغاج سوتونو، on met le sujet après le verbe، يعني كتحط لو فيرب هو الاول موراه السوجي موراه عاد الكومبليمون. sans oublier les traits d'union، يعني بلا ما نساو داك الخط ديال الربط. نهضروا على لا فورم. بالنسبه لهذه لا فراز ديكلاراتيف اللي قريناها في الحصه اللي قبل. دونك قلنا لا فراز ديكلاراتيف كتبدي بسوجي فيرب كومبليمون، كتبدا بماجيسكول كتكمل بوان كما قلت لكم. دابا لا فراز انتيغوغاتيف، لا فراز انتيغوغاتيف قلنا غادي نبديو بالفيرب، عاد نحطو السوجي، نديرو داك التري دونيون بيناتهم ولا الشرطه اللي كتلاقي جوج كلمات، عاد نديرو الكومبليمون وكتكمل ببوان دانتيغوغاسيون. ناخدو اكزومبل. Ils vont au cinéma. Point. Donc هذه phrase déclarative. دونك باش نطرحو كيسيون شنو نديرو؟ لو فيرب نحطوه في الأول vont، السوجي نحطوه في الثاني il، نديرو تري دونيون بيناتهم، نحطو كومبليمون من بعدهم au cinéma، ونكملو بوان دانتيغوغاسيون. vont-ils au cinéma؟ واللي كتعني سيذهبون هم إلى السينما. نعطيكم أمثلة واحد أخرين باش نفهمو مزيان. Veux-tu acheter du pain? Aimez-vous le fromage? Aimerais-tu manger avec nous? Viendra-t-elle avec nous? Aime-t-il les films romantiques? فوالا لاحظتوا لانطوناسيون غادي تطلع ماشي بحال لا فراز ديكلاراتيف غادي كتهبط، يعني الصوت ديالك كيبقى غادي ويطلع في لا فراز انتيغوغاتيف. ندوزو دابا اللونغاج كورون ولا اللونغاج اللي كتقدر تستعملو في العادات اليوميه ديالك مع الاصدقاء مع العائله. في اللونغاج كورون باش نطرحو كيسيون كنبداو ب اسكو، يعني اسكو se place au début de la phrase interrogative، موراها نحطو la phrase déclarative كما راها ونكملو بانتيغوغاسيون. هذه la phrase déclarative فيها sujet verbe complément كتكمل point. La phrase interrogative بلا langage courant كنديرو اسكو في الاول ونحطو موراها لا phrase كما راها sujet verbe complément ونكملو point d'interrogation. ناخدو exemple. Tu fais tes devoirs. La question نديرو est-ce que tu fais tes devoirs، نديرو point d'interrogation. فهمتو؟ est-ce que tu fais tes devoirs، هكذا كنطرحو لا كيسيون، لا فوا غادي وكتطلع وكتعني هل تقوم بأداء واجباتك. ناخدو دي زيكزامبل على اللونغاج كورون. est-ce que vous aimez le fromage، كتعني هل أنتم تحبون الجبن. est-ce que vous allez au parc،
يعني هل أنتم ذاهبون إلى المتنزه؟ Est-ce que je peux venir avec toi؟ يعني هل أستطيع الذهاب معك؟ Est-ce que les enfants iront avec vous؟ يعني هل الأطفال سيذهبون معك؟ نكونوا دابا كملنا من اللونغاج كورون، ندوزو للونغاج فاميليي. شنو هو اللونغاج فاميليي؟ هو اللونغاج اللي كيتستعمل في الشارع، يعني اللغة الدارجة ديال الفرنسية هو اللونغاج فاميليي. فوالا. La structure de la phrase déclarative ne change pas. يعني la phrase déclarative ما كتشونجاش في الشكل ديالها. وشنو كنزيدو؟ Il faut simplement ajouter un point d'interrogation. لاحظوا معايا هذه la phrase déclarative فيها sujet verbe complément كتكمل point. Donc باش نطرحوا question باللونغاج فاميليي كنخليو sujet verbe complément في بلايصهم وكنزيدو point d'interrogation. سهلة. ولكن الفرق في الانتوناسيون في الصوت، في الحدة ديال الصوت. غناخدو مثال. Vous aimez le fromage. Vous aimez le fromage. دابا نطرحو question. Vous aimez le fromage. Vous aimez le fromage. فوالا شفتو الانتوناسيون غادي بقى هي كتعني هل تحبون الجبن ولا. ناخدو دي زيكزامبل على اللونغاج فاميليي. Donc, tu aimais aller au cinéma. هل تحب الذهاب إلى السينما؟ Tu lis quel livre؟ تقرأ أي كتاب؟ شنو هو الكتاب اللي راك تقراه؟ Voilà. Vous êtes combien؟ كم أنتم؟ Vous allez à l'école comment؟ كيف تذهبون إلى المدرسة؟ Vous allez à l'école comment؟ نكونو كملنا لا فراز انتيروغاتيف، نديرو واحد الريزومي على هادشي اللي قريناه. دونك tu as froid. هادي فراز ديكلاراتيف كتبدا بماجيسكول كتكمل بوان باش نطرحو كيسيون على ثلاثة ديال الطرق. الأولى لونغاج سوتونو، شا قلنا كنقلبو سوجي مع الفيرب كتولي as-tu froid. لونغاج كورون كنديرو اسكو. est-ce que tu as froid. وبالنسبة للونغاج فاميليي كنخليو لا فراز كيما راها، كنحيدو البوان كنديرو بوان دانتيروغاسيون. tu as froid. لانتوناسيون غادية وكتطلع في لا فراز انتيروغاتيف. دابا نكونو كملنا بلا فراز انتيروغاتيف. إلا ما فهمتوش شي حاجة قولوها لي. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Salam.